والبلد الثاني ميونخ. صندوق بريد ولا تليفونات؟ صندوق بريد 611 باسم هار ابلرجي. في مدن في فرنسا؟ كاليه. صندوق بريد 425. باسم مين؟ باسم مدموزيل مارسيل مورياك. التليفونات؟ في روما نمرة التليفون 264 52 31، والنمرة البديلة ليها اللي هي كلمتك فيها النهارده في نابولي. تحب نراجع مع بعض شفرة كتابة الجوابات مرة تانية؟ تهيألي لو اتأخرت أكتر من كده ممكن يتساءلوا. خلاص؟ نويت يا رفض؟ اوعى تفكر ان احنا سايبينك هناك لوحدك. بالعكس، اهم في الموضوع انك تلتزم بالتعليمات والتلقين اللي اخدته التزام مطلق. بمعنى في الوقت الحالي مهما كانت المعلومات قدامك وبين ايديك ومتاحه تماما، اوعى تبعت حاجه او تكتب حتى كلمه. طب افرض ان المعلومات جت لحد عندي، احتفظ بيها في ذاكرتك اللي شفته او اللي سمعته من غير ما تكتب كلمه واحده لحد ما نتقابل مره تانيه. اهم في المرحله دي هو انك تثبت مكانتك واقدامك في المجتمع الاسرائيلي، تعيش وسطهم بشكل طبيعي زيك زي اي حد فيهم، من غير خوف او مبالغه في اي حركه او تصرف. هتسلمني على محسن بيه؟ خايف يا رفض؟ أوي. امر طبيعي جدا، بس ما تخلوش إله. في رعاية الله. صباح الخير مسيو سمحون. صباح الخير مسيو عزرا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. يا ترى ممكن تتكرم عليا وتسمح لي ادخل؟ لا، باب مفتوح. مفتوح؟ لحد امتى؟ انت وشطارتك. شطارتي؟ وشطارتي دي هتعمل ايه معاك؟ خش في الموضوع. ابدا، انا اصلي كنت من شويه بفكر لما الشط بان والناس كلها طلعت عشان تشوفه، انت ليه ما طلعتش عشان تشوفه؟ انت عارف العريس بيحس بايه يوم جوازه؟ اصل انا ما اتجوزتش قبل كده عشان اعرف. وانا ما اتجوزتش برضه، لكن سألت. بيحصل ايه؟ بيبقى متوتر يا عزرا، قلقان. انت عارف المصريين بيقولوا ايه على اللي ما اتجوزش؟ بيقولوا عليه ما دخلش دنيا. وانا بقالي 26 سنة نفسي ادخل الدنيا دي. انت فاكر اول مرة شفتك فيها؟ ده يوم يتنسي؟ يوم ما عملتني كأني ولا حاجة. يا راجل ما يبقاش قلبك اسود كده من لو انك شفت اللي شفته المفروض ما كانش يبقى لك قلب من اصله. ما هو ده اللي محيرني. انت لسه محتار يا عزرا؟ لانك ما بتحبش تقعد مع حد، ما بتحبش تصاحب حد. اللي انت ليه ما بتحبش تقعد مع الناس؟ لو انك جربت ان كل ليله تبات في حته وكل يوم تعيش مع ناس شكل وكل اسبوع في دوله، كنت عرفت ان الوحده دي ده ما يوصفش بيه الا اللي زيي. وده الشيء الغريب في الامر. تاني يا عزرا؟ ايوه، لانك لغايه دلوقتي ما حدش قدر يكشفك ولا يعرف انت مين بالظبط، لا المصريين ولا حتى احنا. هو ده بقى الكلمتين اللي انت جاي تقولهم لي يعني؟ لا،
مش هم دول بالظبط. انا جاي اقول لك ابقى افتكرنا بالخير لما توصل بالسلامه والامور كلها تستقر والاشياء تبقى معدن. شوف يا عزرا، على قد ما اديت هتبقى تاخد. على كل حال الحمد لله على السلامه. ميسيو سامحون فين؟ وأشهد أن محمدا رسول الله. معنى كلام عزرا على بلاطة كده انهم كشفوني. طب وايه يعني؟ العمر واحد والرب واحد. انا دلوقتي في اسرائيل وادي الفاس جت في الراس ولا مفر، يا غالب يا مغلوب. الله يرحمك يا طارق يا ابن زياد. العدو امامكم والبحر من ورائكم، يبقى ما فيش قدامي غير اني احارب وانتصر. يا نعم يا هما. هناك اهو. أدون ديفيد شارل سامحون. انا أخيرا أخيرا أهلا بك في وطني أدون سامحون. شكرا. أنا يعقوب سويفي وأنا مكلف باستقبالك أدون سامحون. أدون سامحون تفضل معنا. تفضل أدون سامحون. تفضل يا دكتور. تفضل. اقدر اعرف ايه سبب التكدس ده كله؟ اللي واقفين هناك دول اللي اختاروا انهم يروحوا الكوبتسين. دول طبعا اللي هتبعتوهم على المشاة. بالظبط. اقدر اعرف في اي اتجاه هنمشي يا سيد يعقوب؟ اتفضل يا دون سامحون. اتفضل. بيتهيألي انكم اتقابلتوا مع بعض قبل كده. أدون سامحون، احنا حبينا في الاول اننا نقدم لك
ادم شمون بيري. اتفضل. بيري هو اللي كان مسؤول عن سلامتك طوال اقامتك في ايطاليا. حقيقي؟ ادم سمحون، احب اقدم لك اعتذاري عن مضايقتك في نابولي، لكن مع اعتذاري لازم اعترف بقدراتك العظيمة. اسمح لي اني اشكرك على تقديرك لمواهبي. اسمح لي في نفس الوقت اني اول حاجة وانا على ارض الوطن تبدو في منتهى الاهمية. ايه هي؟ انا سبب مضايقتي في نابولي مش علشان انك كنت بتراقبني او بتحميني، لان ده واجبك المفروض انك توديه، لكن انا سبب غضبي الحقيقي ان ادائك ما كانش على المستوى المطلوب. اللي عاوزكم تعرفوه ان عادة قراءة الجرائد في اللوبي بتاع اللوكندات او على نواصي الشوارع عادة قديمة استهلكتها السينما الامريكية، ما بقاش يستعملها دلوقتي الا الهواة وكتاب القصص والافلام. ادم سمحون عارف ومتأكد ان عودته الى ارض الوطن مخليانا في سرور لا حدود له، لاننا هنستفيد من تجاربك اللي اضيفت الى مواهبك العديدة من خلال سنوات نضالك العظيم في سبيل اقامة دولة اسرائيل. ارجو انك تبلغ رؤسائك رأيي الواضح في الامر ده، وان الخطأ مش خطأك باي حال من الاحوال، لكن الخطأ خطأهم في التقدير لانهم نسيوا الشيء في غاية الاهمية. ايه هو ادم سمحون؟ ان عشت الجانب الاكبر من حياتي ماليش شغلانة غير الهروب من المراقبة. ادخل. ارجو المعذرة، ممكن ادم سمحون يديني اوراقه؟ طبعا بكل سرور. اتفضل. شكرا. ادم سمحون له تجارب مع العديد من اجهزة الامن. اقدر اعرف السيد يعقوب عايز يعرف ايه بالظبط؟ انا عايز اعرف ايه سر الاهتمام الشديد بالشخص ده. من الواضح سيد المدير انه شخصية محترمة. اللي زي يعقوب ما يعرفش شخصيات محترمة. بس اعتقد الشاب ده مختلف. يظهر ان اوراقه وصلت وهنعرف هو مين بالظبط. اوراق ادم سمحون سيد المدير. يا ترى يعقوب خلص عليه ولا لسه؟ يظهر ان هو اللي خلص على ادم يعقوب وادم بيري كمان. ايه؟ ديفيد شارل سمحون. حد فيكم كان في مصر؟ انا. تعرف الاسم ده؟ الاسم الاولاني لا، انما ميسيو شارل سمحون من اغنى اغنياء اسكندريه. مرة واحدة؟ ده مليونير. مليونير؟ ايزاك ابن خالتي كان بيشتغل معاه في البورصة. في اسكندرية؟ بالتأكيد في مصر لما مسكوا نتنسون والمجموعة اللي معاه، لكن ما عرفوش يمسكوني الا بعد كده بفترة. عموما انا تجربتي مع المصريين كانت تجربة جديدة، كانت تجربة قاسية، وفي بعض الاحيان كان ليا تجارب مع الاسرائيليين نفسهم. مع الاسرائيليين؟ ايوه الاسرائيليين، لانهم في بعض الاحيان بحجة حمايتي او مساعدتي كانوا بيعطلوا عمليات على اكبر جانب من الاهمية كنت بقوم بيها بين الحين والاخر. اعتقد ان اخبار بعض العمليات دي لازم تكون وصلت لكم هنا يا سيد يعقوب. ادم سمحون يحب ينزل ضيف عزيز على بيت من بيوت الوكالة اليهودية ولا ينزل في فندق؟ في الحقيقة اخشى ان رغبتي غير ده او ده. اعذرني ادم سمحون، انا ما فهمتش قصدك. انا جيت هنا علشان اعيش في بيت، مش في لوكاندا او بيت من بيوت الوكالة. ايوه بس الامر يستدعي بعض الوقت عشان نلاقي حاجة مناسبة. يا عزيزي انا عشت طول عمري
ادور على البيت ده واحلم بيه في كل سجن دخلته، وانا ما عنديش استعداد اني اتنازل عن الحلم ده ابدا. بالتأكيد احنا هندبر الأمر، بالتأكيد هندبره، بس بالقطع يلزم لنا كام يوم. اوكي، يبقى نروح لوكاندا. ادخل. أدون سامحون، ممكن تتفضل معايا؟ ايه رأيك يا يعقوب؟ كان معاك حق شيمون، كان معاك حق. مش ممكن نسيب شاب زي ده. واضح انه واثق من نفسه جدا. واحد بيتحرك بالثقة دي مش في ايطاليا ولا في مصر، لا في اسرائيل، يبقى لازم يكون. بلاش نحكم عليه دلوقتي. غلط اننا نحكم عليه دلوقتي شيمون، غلط اننا نحكم عليه من اول يوم او حتى من اول اسبوع او من اول شهر او شهرين. غلط شيمون، غلط غلط. شوف، انا ما سبتش يعقوب بنيامين حنانيا من ساعة ما نزل من المركب لغاية ما انتم قلتوا لي اقف. انا شفته وهو بياكل وهو بيشرب وهو بيتفسح. لاحظ ان هو كمان كان شايفك. انا ما شفتش حد عنده المقدرة دي، ده واثق من نفسه 100%. غلط شيمون، التسرع في الحكم غلط. انتوا بتضيعوا وقت. على العموم ما ينفعش معاه الا الثعلب. يوسف الازرع؟ هو يوسف الازرع، ما فيش غيره. يبقى انتوا هتخسروه. أدون سامحون، أحب أقول لك إنه من النادر جدا إني أستقبل أي عائد أو ضيف في مكتبي، وإنه لولا إدراكي إني أمام شخصية محترمة بالفعل ما كانش ده ممكن يحصل أبدا. أدون روبير حسون، ثق تماما إني اتشرفت فعلا بلقائك، وكل اللي أملكه إني أشكرك على حسن استقبالك لمناضل مسكين زيي. أنا لما عرفت من رجالي بوصولك قلت بصرف النظر عن يعقوب سويف أو شيمون بيري إن اللي زيك مش ممكن يستلم أوراق هويته الجديدة في الوطن إلا مني أنا شخصيا. أنت مش شايف إن ده كتير عليا؟ بالعكس، أنت شهرتك وشهرة والدك سبقتك قبل ما تيجي بوقت طويل. عموما دي مبالغة مستحبة من واحد في مركزك. لا مفيش مبالغة ولا حاجة. انت عارف ان مجتمع زي مجتمع تل ابيب لسه صغير ومحدود، مفيش اكتر من الاخبار بتنتشر فيه. بس ارجو يعني انك تكون سمعت عني ما يشرف. هو ده اللي حصل بالظبط، عشان كده انا سعادتي حقيقية بوصولك للوطن اخيرا. بس بيني وبينك يعني في حاجة كده مخلياني مستغرب شوية. ايه هي؟ مش عيب يعني انكم تلعبوا محترف باسلوب الهواء؟ بلاش تتضايق من حاجات صغيرة زي دي ديفيد. انت عارف ان مجتمع زي مجتمعنا دوت ظروف الامن بتحتم عليه بعض السخافات. انا اعتراضي مش على ده. واضح انك بتحب تلعب. في الحقيقة ما اخبيش عليك ده صحيح، بس انا بحب العب على قد فلوسي. اصل انا مش من النوع اللي يحب يبيع هدوم. على كل حال المشكلة مش مشكلة هتلعب بكام، المشكلة في اللعب النظيف. لا، ما هو في الحقيقة ما فيش حد قدر يغشني قبل كده. يبقى لازم نتقابل قريب. على شرط. ايه هو؟ يعني اديني فرصة بس ارتب فيها اموري. اي وقت اي وقت. على الاقل بس اعرف صوتي كام. انا حاسب لك تحديد الموعد. واتفضل، ده الكارت بتاعي فيه تليفون البيت وتليفون المكتب. واوعدك انك هتقابل عندي ناس مهمين جدا وعلى مستوى. يا ترى كل شيء على ما يرام؟
هي دي كل الاوراق وكلها مستوفاه. قالوا سامحون دي كل الاوراق الخاصه بالهويه وكل اللي هتحتاج له في الشهور اللي جايه، وما اعتقدش ان استكمال اوراقك الرسميه هيحتاج لمجهود كبير منك بعد كده. سيد المدير، انا شاكر جدا لكل اللي بذلته عشاني. ثق تماما اني مش ممكن هنسى لك استقبالك الحافي ده ابدا. انا ما تصورتش ان تل ابيب قريبه من يافا قوي كده. يا ترى احساسك ايه وانت بتدخل تل ابيب لاول مره؟ احساس اللي قطع مشوار طويل جدا وشاق جدا ومتعب جدا، في الوقت اللي ظن فيه انه وصل لنهايه الطريق اكتشف انه بالكاد بيخطو خطوته الاولى فيه. أدم سامحون يحب يحجز اوضه ولا جناح؟ اعتقد ان اوضه واحده كفايه، لاني مش ناوي اقعد هنا مده طويله. مش كده يا ادم يعقوب؟ تمام أدم سامحون، هو كده بالظبط. ارجو اني ما انتظرش كتير لحد ما الاقي البيت المناسب. يتدبر أدم سامحون، كل شيء يتدبر. لحد هنا ما اعتقدش اني استحق منك كل الكرم والترحيب ده ادم يعقوب. أنا طلعت معاك عشان أطمن إن الأوضة عجبتك أدم سامحون. شكرا لي يا عارف. شكرا. اعتقد ان الغرفة مناسبة تماما. متهيالي إنك محتاج تستريح بقية اليوم أدم سامحون. في الحقيقة انا محتاج استريح ايام طويلة جدا. يا ترى أقدر أمر عليك الساعة 9:30 الصبح؟ يا ترى في حاجة تستدعي يعني تعبك ده؟ في اللي عايز يشوفك بكرة الصبح أدم سامحون. اوكي، بكرة الساعة 9:30. يوم سعيد أدم سامحون. شالوم. شالوم.
بالظبط. انا قلت لك راح انهم مهتمين بيني في تل ابيب مش هالاشخاص. لانك ما بتحبش تقعد مع حد، ما بتحبش تصاحب حد. ما انت ليه ما بتحبش تقعد مع الناس؟ انت عارف ان المجتمع ده مجتمع تل ابيب لسه صغير ومحدود، مفيش اكتر من الاخبار بتنتشر فيه. طبعا انت متخيل انك تحب علينا. هي دي الدولة اللي انتوا وعدتونا بيها؟ ليه هو انت متصور ان احنا صدقناك يا ابو جهلان؟ انا اسمي ثابت سعد صبحان. امال يكون من امين حنانيا ده يطلع ايه؟ انا ثابت سعد صبحان. وايه بك ايه؟ ثابت سعد صبحان. انا ثابت سعد صبحان. انا ثابت سعد صبحان. انا ثابت سعد صبحان. لا بوكرتوف أدون سمحون. بوكرتوف أدون يعقوب. غريبة، تعرفت صوتي بسهولة. هو اللي يسمعك مرة يقدر ينسى صوتك؟ لاحظ ان الساعة عدت 9. يبقى لسه نص ساعة. انتوا ميعادكم 9:30. يبقى هستناك في اللوبي تحت. طيب ممكن بس تديني فرصة يعني افطر، لاني انا ما اكلتش من امبارح. لاحظ ان صديقنا المشترك متلهف انه يشوفك. صديقنا؟ أدون يوسف الأزرع. يوسف الأزرع؟ واحد من أشهر وأشرف وأقدر المحامين في تل أبيب. محامي؟ بس ما اعتقدش يعني اني متهم بحاجة. تعرف ان دمك خفيف فعلا أدون سمحون. طيب ممكن يعني صديقك ده يديني فرصة بس اخد فنجان قهوة؟ وهو كذلك. يبقى ميعادنا الساعة 10. اوكي، انا هكون منتظرك في الميعاد. شالوم. كان نايم؟ صوته بيقول كده. مش غريبة انه ما سابش الأوضة من امبارح لحد دلوقتي؟ والأغرب، وده اللي عرفته من لوكاندا قبل ما اجيلك، انه ما طلبش ولا حتى فنجان قهوة. ما اتغداش ولا اتعشى، ولسه بيقولوا انه عاوز يفطر. تفتكر مين اللي يقدر يقعد 24 ساعة من غير اكل؟ الصايم، او اللي متعود على كده. بوكرتوف أدون سمحون. بوكرتوف أدون يعقوب. يا ترى خدت الكافيه بتاعك؟ وفطرت قبلها. يلا بينا. اتفضل.
اسف يا سيدي يوسف، كان تفكيرك خاطئ 100%. هل تعتقد انه من الطبيعي ان الانسان ينام حوالي 24 ساعة من غير اكل ادون حنانيا؟ لكل شيء سبب. يا ترى ايه هو السبب؟ ده مجرد حب استطلاع ومحاولة للتقرب منك والتعرف عليك. على كل حال الامر ما فيهوش سر ولا حاجة. لو انك عشت حياة زي اللي انا عشتها وكنت مطارد في كل مكان بتروحه، كنت عرفت ببساطة شديدة ان انا نمت الساعات دي كلها لسبب واحد. ايه هو؟ ان لأول مرة من سنين طويلة احس اني ممكن انام من غير ما يصحيني حد ويقبض عليا ويدخلني السجن او معتقل. حذروني. مش واخد بالي. حذروني كتير من مخاطر الحوار معاك ادون حنانيا. يمكن كانوا بيبالغوا في تقدير مواهبي المتواضعة او ما عرفوش يقدروا مواهبك حق تقديرها. كان معاهم حق. كان معاهم حق. على العموم اهلا بيك في اسرائيل ادون حنانيا. انت مش ملاحظ ان دي ثالث مرة تناديني فيها بادون حنانيا من ساعة ما اتكلمنا؟ مش هو ده اسمك؟ انا اسمي المكتوب في جواز السفر هو ديفيد شارل سمحون. بس لاحظ ان انت في اسرائيل دلوقتي. انا عارف ده من امبارح الصبح. مش معقول يغيب عن ذكائك اننا عرفنا بعض الحقائق عن حياتك. اللي انا متأكد منه انكم لازم تكونوا عرفتوا كل حاجة عني وقتلتوها بحث. بس انا بقى اعرف اللي انتم مش عايزين تعرفوه. ايه هو؟ ان المصريين مش اغبياء للدرجة دي. بس انت اكيد لسه ما عرفتش ادون حنانيا. انا اتكلمت في نابلي في الموضوع ده واعتقد ان اللي انا قلته وصل لكم. ده صحيح. على كل حال لا بأس ان احنا نناقش الموضوع ده النهاردة ونحط له نهاية. ادون سمحون ادالك اسم ابنه علشان يقدر يخرجك من مصر، مش كده؟ ايوه، هو لما عمل ده كان ليه رجاء، ورجاء حار. رجاء. مسيو سمحون الكبير طلب مني الاحتفاظ بالاسم ده وعدم التخلي عنه. اعتقد انك عارف زي ما انا عارف انه بجانب العمل الوطني في عوامل انسانية مش لازم ننساها مهما كان الامر. بالتالي انك معاك حق، لكن مسيو سمحون الكبير لما عمل معايا كده كان بيحطني في مقام الابن واداني من الدعم اللي ما يدهوش غير الاب لابنه. يمكن كان في ده بعض العزاء ليه لفقدانه ابنه اللي كان في مثل سني. انا يمكن اتفق معاك ويمكن اختلف. سيان الامر في النهاية يخصك انت لوحدك، لانك انت اللي هتاخد القرار النهائي فيه. ادون يعقوب كان قال لي انك عاوزني عشان حاجة مهمة. هو في اهم من اننا نعرف انت ناوي تعمل ايه في اسرائيل؟